دونك من بعد ما شفنا مجموعة ديال لي نوسيون دو باز في جافا، دابا جا الوقت باش ناتاكيو مجموعة ديال لي كلاس لي هما بري ديفيني في جافا و كنخدمو بيهم بزاف لي كيسهلو لينا الخدمة بزاف. دونك هاد لي كلاس هما غالبا ما كيكونو لي حنا نشوفهم غالبا في جافا يوتيل ولا جافا لاين دو باكاج. دونك غالبا ما نخدمو بهاد لي كلاس هادو، غنأتاكيو هاد لي كلاس هادو ماشي كاملين مي بعض منهم. اول كلاس لي غنهضرو عليها هي هاد كلاس سترينغ كيما كنشوفو هنا. باش نكتبو اول بروغرام هيلو وورلد كندوزو مع هاد ليطاب كرياسيون ديال كلاس، من بعد هاد الميثود مين. هاد الميثود مين كديفيني هنايا كتاكسبتي كوم بارامتر واحد طابلو ديال لي سترينغ. دونك كيما شفتو حنا هنايا كنا كنخدمو بسترينغ بزاف مي مكناش كنعرفو كيفاش شنو هي سترينغ بالضبط و كيفاش نخدمو بها هاد الكلاس اكسيتيرا، نكريو دي زوبجي ديال سترينغ اكسيتيرا. دونك إلا مشينا للامبليمونطاسيون ديال هاد الكلاس سترينغ، أول حاجة كنلاحظو بأن هاد الكلاس سبيسيال شي شوية ماشي بابليك. فاينال كاينة زايدة هاد الكلمة ديال فاينال. من بعد هاد الكلاس كدير لامبليمونطاسيون ديال مجموعة ديال لي زانترفاس منهم سيرياليزابل، كومبارابل، شارج سيكونس، كونستابل. دونك بزاف ديال لي زانترفاس. هادشي مكيهمناش، لي كيهمنا بأن هاد الكلاس فيها بزاف ديال لي زاتريبيو، واللي أهم كثر هو فيها دي ميثود. هاد لي ميثود لي كونستريكتور الميثود، هاد لي ميثود هما اللي كيخولونا كيعطيونا هاد الميزة أننا نقدرو نتعاملو مع هاد لي شين ديال لي كاركتير و نمانيبيوهم بكل سهولة و نيتيليزو هاد الكلاس هادي. دونك أول حاجة غنتعرفو على كيفاش لانستونسياسيون اكسيتيرا. دونك سترينغ تيست تاع تيست باغ اكزومبل تيست كرياسيون ديال سترينغ. دونك غنكريي واحد سترينغ وحداخر. كاين دو ميثود باش نكريو سترينغ. دونك كيما كنعرفو سترينغ هي يمكننا هادي الميثود الأولى انفيكتيو ديريكتومون، والميثود الثانية حيت سترينغ هي كلاس دونك يمكننا نديرو الانستونسياسيون بكل بساطة. دونك ندوزو من فاز ديال الانستونسياسيون سترينغ. دونك هدا هو لانستونس كنباسيو شين ديال الكاركتير. باغ اكزومبل تيست حنا هنايا غنخدمو بنفس نفس الشين ديال الكاركتير. دونك ثاني حاجة أول حاجة غنديروها هي نشوفو الكومباريزون، كيفاش كنكومباريو دو سترينغ. وهنا بالنسبة للكومباريزون هي واحد الحاجة مهمة غادي نشوفوها، ماشي خاصها غير بلي سترينغ مي كاين شي حوايج خاصين بالسترينغ مي الكومباريزون ديال لي زوبجي في جافا راه كيدوز من واحد ليطاب لي هي سبيسيال. دونك حنا غنشوفوها. دونك سيس اوت يمكن نخصو واحد الفيديو ولا واحد الحلقة اللي نهضرو فيها غير على الكومباريزون ديال لي زوبجي والامبليمونطاسيون ديال لي ميثود اللي كيساعدونا في هاد الكومباريزون. دونك anyway str واش ايكال str بالنسبة لي زوبجي جامي فاش كنبغيو نكومباريو الفاليو الكونتوني ديال لوبجي الحقيقي عمرنا ما كنخدمو بهادشي هذا. بالنسبة للسترينغ دونك لي فاميلي الناس اللي عندهم واحد سيميلير مع باغ اكزومبل لونغاج سي بلس بلس كيعرفوا واحد الحاجه سميتها اوبيراتور اوفرلودين سيرشارج دوبيراتور. دونك باش نكومباريزون ولا بلس ولا كونكاتيناسيون اكسيتيرا. دونك anyway نقدروا نكزيكوتيو هادي نشوفو شنو غتعطينا. عطينا فالس. شنو هنا وقع واخا كتشوفو هنا تيست وهنا تيست. دونك تقدروا تقولوا بان هادو نفس لي زوبجي. دونك علاش ما خرجتش تشو، ولكن هاد الكومباريزون بهاد الشكل هادي شنو كتكومباري لي ريفيرونس لي زادريس ميموار ديال هاد لي زوبجي. حيت جافا كي دايره جافا كتمانيبيولي ولا كتجيري الميموار على هاد الشكل هذا اللي غنهضر عليه. دونك كاين دو زيسباس ديال الميموار، كاين ستاك، كاين البارتي الاولى هي ستاك، كاين البارتي الثانيه ديال الميموار هي الهيب. ستاك كتخزن فيه لي ريفيرونس
هنا لي زوبجي. دونك لي ريفيرونس هنا هو اس تي ار، لوبجي هو التيست هذا. وهاد الريفيرونس شنو الكونتوني ديالو هو لادريس ميموار ديال هاد التيست. دونك هاد لادريس هنا كنخزنوه، لادريس ميموار كنخزنوه في هاد الريفيرونس. دونك هنا في هاد الكرياسيون هادي شنو بحال كريينا دو زوبجي دي ريفيرونس مختلفين. هذا اس تي ار السميه ديالو اس تي ار مخزن واحد الريفيرونس على التكست، وهذا الثاني اس تي ار مخزن واحد الريفيرونس على واحد لوبجي كاين هنايا. دونك هذا هيب هذا ستار. دونك هذا هو. مي حنا نشوفو فوقاش غادي كاين واحد ليكسيبسيون. وشنو الفرق بين ديك الكرياسيون لانستونسياسيون والكرياسيون بداك الميثود ديك الفاصون الاولى. نحاولو نمسحو هادشي هذا. دونك مي الا جينا هنايا باغ اكزومبل الا درنا واحد سترينغ وسميناه باغ اكزومبل ا، مي حطينا فيه نفس تيست، نفس الشين ديال الكاركتير ان، وكومبارينا هاد اس تي ار مع اس تي ار ان، ولكن بالكومباريزو. عقلو هادي راه ماشي كومباريزو صحيح، هادي كتكومباري لي ريفيرونس. إلا بغيتي تكومباري سترينغ الكونتوني ديال سترينغ ولا الكلمة ولا الجملة اللي بيناتهم، جامي دير هادي. غنشوفو لالتيرناتيف ديالها. دونك كتعطي ترو. علاش؟ لأن هاد الكرياسيون هادي شنو كدير، بويسكو هادي كيمشي الموديل المسؤول على اللي كيجيري الميموار، بويسكو كيلقى هاد الفاليو هي نفسها، هاد الفاليو نفسها. دونك كيلقى هاد الفاليو نفسها، دونك كيكري واحد الريفيرونس واحد اخر مي كيبوانتي على نفس الفاليو القديمه، مكيكريش فاليو جديده. دونك هنا شنو ما كيكريش فاليو جديده. دونك الكونتوني ديال هاد ا هو نفس هاد لادريس ميموار ديال هاد الفاليو هادي، واللي هي دونك الكونتوني ديال هذا والكونتوني ديال هذا هما كاين دي زادريس ميموار دي ريفيرونس. دونك هما نفسهم. هنا الكومباريزون كتسام ديال ريفيرونس دونك نفسو كيعطي ترو. دونك مي جامي دير هاد الكومباريزون هادي. الكومباريزون الصحيحة ديال لي سترينغ هي نيتيليزو الميثود ايكو. كاينه واحد الميثود ايكو. حنا غنشوفو ملي كتجينا هاد الميثود كيفاش من بعد غنهضرو عليها ملي كتجينا وكيفاش كنديفينيوها اكسيتيرا. دونك ايكو. ولكن هاد سترينغ بويسكو هي واحد الكلاس اللي ستاندارد في الجافا، دونك الناس اللي كوداوها ديفينيو هاد الميثود ايكو، دارو لامبليمونطاسيون هاد الميثود ايكو. دونك ايكو الا كومبارينا اس تي ار مع دابا اول حاجه كنكومباريو هاد الكونتوني هاد الشين ديال الكاركتر، ماشي دابا ما كنكومباريوش لي ريفيرونس. دونك غتعطينا ترو حتى مع اس تي ار ان خاصها تعطينا ترو حيت كنشوفو نفس الكونتوني. دونك هذا هو. دابا هنا لحد الان فهمنا الفرق بين هاد الكرياسيون و الكرياسيون. ولكن هادي راه فاش كيكون عندنا هضرنا كنقولو كيكون عندنا نفس الريفيرونس كيكون نفس الفاليو. الا بدلنا هادي راه مبقاش مكيبقاش نفس الريفيرونس. دونك حضروا مع هاد القضيه هادي. دونك انيواي غنبدلو هادي نحيدوها علينا كاع، مي غنجيو لهنا شنو غنديرو تيست غنرجعوها ابر كيس باغ اكزومبل تيست. دونك تيست هنا كومباريزون ديال هاد اس تي ار ان شنو غيعطينا نفس الكلمه مي وحده ابر كيس وحده لور كيس. دونك كيعطينا فالس. علاش؟ لان الشين ديال الكاركتير هي وفي نهاية المطاف هما دي كاركتير مكونين دي كاركتير. دونك ربما هادي ايكول شنو كدير كتمشي كتكومباري كاركتير بار كاركتير كاركتير بار كاركتير. حنا كيما كنعرفو الكود اسكي ديال الكاركتير باغ اكزومبل ا مينوسكول ماشي هو الكود اسكي ديال الكاركتير ا ماجيسكول. مينوسكول و ماجيسكول مختلف. دونك كنخرجو كتعطينا فالس. كيلقى هذا ماشي هو هذا دونك فالس. الا كنا حنايا مهتمين ما كنهتموش باللور ولا ابر كيس بالكيس، ملي كنهتمو بالكلمه. دونك باغ اكزومبل عندنا الغرض غير واش يبقى تيست ان ولا ماشي تيست ان، واش هاد الكلمات متساويه من ناحيه السونس الكلمه. دونك شنو هو الحل الاول؟ هو شنو كنديرو هو اننا كنحاولو نقلبوهم بجوج نفس الكيس باش نتهناو.
دونك ماشي حنا مكنشوفوش هنا راه كاتبه لنا بان هذه لور كيس هذه ابر كيس ملي كتكون كتبروغرامي مثلا عندك فيشي ولا كيجيك واحد الفيشي بشي قنت ما تفتحوش تشوفو باش تكومباري. دونك هنا كنخدمو بشكل عام. دونك كنقلبوهم اللي قلنا هو اننا كنقلبوهم بجوجهم نفس الكيس. دونك باغ اكزومبل كاين دو ميثود تو ابر كيس و لور كيس. دونك سترينغ تو ابر كيس كان لور كيس ابر كيس، اللي كان ابر كيس كيبقى نفسه. تو لور كيس هي كالعكس، كنقلبو لي كاركتير مينيسكول كنرجعوهم. تو لور كيس هي الكاركتير ماجيسكول للمينيسكول. دونك هادي باغ اكزومبل حنا بجوجهم نقلبوهم تو ابر كيس. هادو كاملين دي ميثود اللي هما بري ديفيني هنايا في هاد الكلاس. دونك هنا كنأكسيدي ليهم هاكا بلوبجي سترينغ تو ابر كيس ايكول واش ايكول لهادي تو ابر كيس تو ابر كيس. دونك هنا دابا غنتفاداو هاد المشكل ديال هذا. هادي الميثود الاولى كيفاش نتفاداو هاد المشكل ديال الكيس. الميثود الثانيه هي الكومباريزون، مي كاين واحد الميثود اللي هي سبيسيال ايكول اللي كتجاهل هاد الكيس. ايكول كما كنشوفو هنا ايكول كاين ايكول اغنور كيس اولا كونتنت ايكول. نو هادي لا شار سيكونس حنا عندنا الغرض بهذا ايكول اغنور كيس بحال كنتجاهلو الكيس نديرو الكومباريزون في نفس الوقت كنجاهلو الكيس. دونك اس تاع اف ان دونك غتعطينا نفس الريزولطا ترو. دونك هذا بالنسبه كيفاش تكومباري تو سترينغ و جوج ديال لي سترينغ. والحاجه اللي ديروها بالكم هي جامي تخدم بهذا في الكومباريزون ديال سترينغ اولا بصفه عامه ديال لي زوبجي كاملين. هادي بوغ لي بريميتيف ايكال هادي ديال لي بريميتيف. دونك عقل عليها بوغ لي بريميتيف. في لي زوبجي راك كتكومباري غير ريفيرونس، و لي ريفيرونس يقدروا يكونوا لي ميم مي لوبجي الكونتوني يقدروا يكونوا مختلفين. دونك دائما كنخدموا بايكول. هنا في لي زوبجي بصفه عامه غنشوفو كيف نديرو الامبليمونطاسيون هاد ايكول من بعد كيفاش المعنى ديالها اكسيتيرا. دونك هذا بخصوص كومباريزون. دونك الحاجه الثانيه اللي غادي نديروها هي باغ اكزومبل سترينغ هو شين ديال الكاركتير. وشين ديال الكاركتير بالنسبه للناس اللي عندهم واحد الباك جراوند في البروغراماسيون باغ اكزومبل في السي ولا في السي باغ اكزومبل ما كاينش شي حاجه اللي سميتها سترينغ مي عندنا طابلو ديال الكاركتير. دونك حتى هنا بكل بساطه اي سترينغ كيمكن نرجعوه على شكل طابلو ديال الكاركتير. اللي نقدروا نديروه هو اس تاع ا بوين انفوكيو الميثود تو تشار. دونك تو تشار كما كتشوفو هنا كتريتوري لنا طابلو ديال الكاركتير. كتشد هاد الكاركتير كامل كتريتوري لنا باغ اكزومبل تيست باغ اكزومبل succeed باغ اكزومبل هادي اكزومبل تو شار. دونك تو شار نقلبو هذا الكاركتير نفس نكابتشيو الريتور ديالو. دونك شار طابلو ديال الكاركتير راي اس تاع اف ايكو. دونك هنا عندنا طابلو ديال لي كاركتير يمكننا نيتيريو عليه نغيرو ناكسيديو اكسيتيرا. دونك باغ اكزومبل درنا فور انتراسيون فور شار اي انا مكنخدمش بداك البوكل نورمال. مي الا خدمنا البوكل العاديه الفور العاديه غادي نمشيو باي ايتيكال زيرو حتى لاي. هاد كيف ما قلنا شار راي دارك راي اس تاع اف عندو بار ديفو عنده واحد الحاجه اللي سميتها لينث. دونك كنمشيو من اي ايتيكال زيرو حتى اي انفيريور ستريكت لينث اي بليس بليس من ايتريم. يعني كنخدم بهادي اس تاع اف هادي احسن تجيني بسيطه. دونك باغ اكزومبل غنديرو حاجه هكدا هو سيس اوت هاد اي الكاركتير. دونك اللي غنلاحظو هنا ما نبداو تي اس اكسيتيرا حتى ليسباس راه كاركتير. دونك هنا طبعنا ليسباس. دونك هذا هو يمكننا نديرو المانيبيلاسيون اللي بغينا ناكسيديو فشي حاجه نغيروها اكسيتيرا. دونك مي حتى هاد الكلاس ديال سترينغ عندها دي ميثود اللي كيمانيبيليو لي كاركتير. حنا نحاولو نشوفوها.
دونك تشار array نشوفو نرجعو للكومباريزون. باغ اكزومبل عندنا واحد نديرو سيس اوت كومباريزون ديال واحد الشين ديال الكاركتير كونستون. باغ اكزومبل هادي اللي نفسها نكومباريوها مع اس تي ار شين كونستون. دونك يمكن لك تكري شين كونستون هكا بكل بساطة. هذا راه انستونس بوين كتعطيك كاع لي ميثود راه ديال بحال راه كريتي انستونس ديال الكلاس سترينغ. دونك كتعطيك كاع لي ميثود منهم هاد ايكول. باغ اكزومبل درنا ايكول هاد اس تي ار دونك يمكننا نديرو كومباريسون شين كونستون مع شين فاريابل. دونك هنا في هاد الحالة عندنا تشو مي كيمكننا نديرو نشدو اس تي ار ويلي نانفوكيو عليها ايكول وندوزو هاد شين كونستون. مي هادي هي الميثود بريفيري بويسكو هاد شين كونستون حنا كنعرفو لي كنشوفوها بعينينا. دونك هي جامي ماشي نول بوينتر نول. دونك ما كنتفاداو ديك ليكسيبسيون ديال نول بوينتر. هذا هو. على العكس لا يقدر تكون هاد اس تي ار جاينا بشي بلاصة تكون دوزناها نول بوينتر نول وتانفوكي عليه واحد الميثود ديال ايكول يعطيك واحد ليكسيبسيون هي ليكسيبسيون نول بوينتر. ان شاء الله دابا نهضرو على لي زيكسيبسيون. دونك هذا هو. حاجة واحدة أخرى شنو غنديرو باغ اكزومبل عندك هاد الشين ديال الكاركتير جملة بغيتي تقلب واش كاين فيها واحد الكلمة ولا واحد البارتي ولا واحد الحاجة. دونك شنو هي كيفاش شنو هي الميثود هي str contains دونك contains char sequence شار شي حاجة. دونك string buffer كاين بزاف ديال السيناتور ديال هاد الميثود. دونك غنخدمو هادي contain. دونك باغ اكزومبل ندوزو هاد الكلمة ديال سكسي. واش فيها هاد الكلمة ديال سكسي تقدر تكون كلمة تقدر تكون بزاف ديال الحوايج. دونك مكيهمناش غير بارتي. دونك تشوف تقلب على واحد الكلمة في واحد الجملة واحد اللين ولا واحد الحاجة. مام إلا رجعتي على هادي غتعطيك تشوف هادي راه بارتية صغيرة منها. هنا contain شنو إلا مشينا return true if only if this string contain a specific sequence. دونك حتى إلا شفتو في شنو كتقبل شار سيكونس ماشي string مي شار سيكونس واحد سيكونس صغيرة تقدر تكون كلمة تقدر تكون جملة براسها ولا نامبورط كوا. دونك هذا هو contain. لاش غادي ندوزو شفنا تو array. دونك الحاجة المهمة اللي غادي نحاولو نشوفوها قبل ما نشوفو أي حاجة دونك هي هادي. دونك باغ اكزومبل إلا مشينا لهاد اس تي ار ودرنا لها باغ اكزومبل تو ابر كيس نعرفو هاديك لور كيس درنا لها تو ابر كيس انفوكينا عليها واحد الميثود نامبورط كوا تو لور كيس تو ابر كيس. دونك تو ابر كيس اللي كنعرفو ان هاد اس تي ار دابا خصها تكون بحسب الفهم ديالنا هاد اس تي ار خصها تكون ابر كيس. مي نتا تشوفو شنو كيوقع هنا. نرجعو داكشي اللي بدينا درنا اس تي ار. دونك إلا درنا هاد اس تي ار واش وقع على ابر كيس نو. هنا غنرجعو علاش الدور ديال هاد الموكلي هنايا اللي كاينه حدا الكلاس اللي هي فاينل. دونك فاينل هنا غنرجعو على فاينل. هنا فايتنا هضرنا على هاد فاينل كنا قلنا بان كنكريو لي كونستون ولا كنكريو دي فاريابل ولا دي زاتريبي ولا اللي بغيتي تسميوه اللي ان فوا كنعطيهم واحد الفاليو ان فوا كنديرو لهم لانستونسياسيون جامي نبدلوهم صافي. دونك نفس الكونسيبت هنايا بالنسبه لهاد سترينغ ان فوا كنكريوها ميمكنناش نبدلوها. ولكن غتقولوا لي علاش هنا كيمكننا نانفوكيو عليها تو ابر كيس و تو ابر كيس كتبدل شي حاجه. دونك الا مشيتي شتي سيغنيتور ديال هاد الميثود هي براسها كتريتورني سترينغ كتريتورني اوبجي. دونك و سترينغ واحد اخر شنو كتشد هذا وكدير له تو ابر كيس وكتريتورني واحد لوبجي واحد اخر بالريفيرونس ديالو كلشي ديالو بحال كتكريو اوبجي واحد اخر اللي كتشد انطلاقا من هاد لوبجي هذا. دونك هنا شنو كنقولوا بان سترينغ هي واحد الكلاس في جافا immutable ان موديفيابل.
علاش دارو هاد لابليمونطاسيون هادا بالضبط غنعرفو علاش. دونك باش نكابتوريو هادي كاين دو ميثود نكابتوريو هاد الروتورن هذا. كريو str باغ اكزومبل str ان جديد باسكو هذا نيو اوبجي اكسيتيرا، ولا الميم اوبجي نعاودو نافيكتيو هاد str نعاودو نافيكتيو باسكو هنا غير ريفيرونس، عندنا هاد ريفيرونس هذا نعاودو نافيكتيو. دونك دابا راه تبدلات. دونك الحاجة الثانية باغ اكزومبل مانيبيلاسيون ديال لي كاركتير، ولا نقلبو على لانديس كيف كنا قبيله كنقلبو دونك لانديس باغ اكزومبل لانديس ديال هاد اس في هاد الشين ديال الكاركتير، ولا لانديس ديال ان. دونك شنو هي الميثود؟ هي انديس اوف اندكس انت index of كتريتورني واحد لونتيي لي adjust يعني كاين char index of char par exemple s. إلا بغينا نعرفو لانديس عطينا دو، زيرو هي في تي، او اللي كنعرفو أن طابلو ديال لي كاركتير كيبدا، أي طابلو كيبدا من زيرو، دونك زيرو تي، ان هي او، اس هي دو. شنو كتريتورني هاد الميثود؟ البروميير لانديس ديال بروميير اوكورونس ديال هاد الكاركتير، ما عطاتناش هادي ولا هادي، مي بروميير اوكورونس كاين هاد لانديس اوف، مي ندوزو لها الشين ديال الكاركتير براسها. واحد نفس القضية مثلا تي ان، لا ندوزو لها باغ اكزومبل وي تي ان باغ اكزومبل نزيدو هنا تي ان، غتريتورنينا هاد تي ان، هاد لانديس ديال تي première occurrence، donc 3 0 1 2 3 ديال تي، مجبدناش هادي مي تي ان. دونك هادي لانديس يمكنلك تغير، يمكنلك تغير فيها. إلا غيرتي حنا نشوفو باغ اكزومبل إلا بغينا نعوضو هاد تي ان بشي حاجة، دونك نديرو اس تي ار. اس تي ار كيما كنا نعقلو على هاد القضية بأن string هي واحد الكلاس ولا واحد لوبجي ان موديفي immutable. هذاك الكاستيون كيتحط بزاف حتى في لي كونكور اكسيتيرا. دونك إلا بغينا نغيرو هاد تي ان replace، كاين ميثود replace كتاخد، كاين دو replace r هادي pregex. دونك هنا باغ اكزومبل هادي إلا بغيتي تعوض غير كاركتير، هادي إلا بغيتي تعوض واحد بلوزيور كاركتير. دونك target، شنو هو target؟ target ديالنا شنو هو؟ هو str و replacement. نو target شنو كنطارغيتيو حنايا؟ دونك تي ان باغ اكزومبل نحيدو ديك تي ان نعوضوها بشي حاجة. تي ان هي راه كيما قلنا شين ديال الكاركتير براسها، ماشي هاد الميثود هادي مكنخدموهاش بوغ، ولكن ميم شوز بوغ كاركتير. كاركتير انا غدوز كاركتير بالسينجل كود. دونك remplacement باغ اكزومبل بي بي باغ اكزومبل. مي إلا درنا هكا ومشينا دائما طبعنا اس تي ار غنلقاو متبدلاتش، حيت علاش كنا قلنا بأن اس تي ار دونك هي واحد الكلاس ان موديفيابل. اس تي ار نعاودو نافيكتي اس تي ار اس تي ار. دونك دابا غنشوفو بأنها تبدلات فيما كان عندنا تي تي ان. نفس الحاجة بالنسبة لهاد بالنسبة الشين ديال الكاركتر، ماشي شين ديال الكاركتر. دونك هنا يمكن نابورت كوا تقدر دوز كلمة جملة اللي بغات تيست باغ اكزومبل اونبلاسيو هاد الكلمة كاملة تيست. دونك كلشي عوضناه تيست فيما كاين شي تيست عوضناه بي بي ان. هذا بخصوص دونك الاندكس او. شفنا حاجة واحدة أخرى دونك باغ اكزومبل شنو إلا بغينا نقسمو هذا عندنا هذا باغ اكزومبل هادي جملة
هاد الجملة هادي بغينا نقسموها لكلمات. دونك باغ اكزومبل شنو غنخدمو هنا الميثود هو اس تاع نقسموها على string اس تاع split. دونك هنا split كتدير ريغيكس. كيفاش غادي تقسموها هنا؟ كيفاش غتقسموها؟ حنا بالنسبة ليا هنا شنو كندوزو ديك ديليميتر داكشي اللي كيفاش داكشي اللي غنقسمو بيه. دونك هنا بالنسبة لينا نقسموها على حساب ليسباس، على حساب لي زيسباس سيتو. ليسباس فين هو شي اسباس غنحيدوها نعتبرو هادي كلمة، بما انها كاين ليسباس هنا غنعتبرو هادي كلمة وهادي كلمة موراها الاسباس. دونك هنا هادي كلمة وهادي كلمة وهادي كلمة. دونك هادي شنو كتريتورني هو سي نورمال هادي كاملة شين ديال الكاركتير. المهم كنقسمو تيست كتبقى هي تيست شين ديال الكاركتير سكسيد شين ديال الكاركتير تيست ديال الكاركتير. دونك هنا شنو كتريتورني هي طابلو ديال لي شين ديال الكاركتير. دونك string return right par exemple تاع سميتو. دونك إلا مشينا درنا بوكل وطبعنا نطبعو الكلمة الأولى الكلمة الثانية إكسيتيرا. دونك نحاول نديرو بوكل فاست فور قبيلة تو شارطتنا عقلتو تو شارطتنا طابلو ديال لي كاركتير. دابا العكس طابلو ديال لي شين دو كاركتير. دونك باش مديروش كونفيزيو بيناتهم. دونك هذا string شاك إلي مورا string اس تاع دونك اس دونك string array مع الطابلو array. إلا درنا sys out دونك sys out اس غيعطينا الكلمة الأولى الكلمة الثانية إكسيتيرا. بيسك كنديرو print line دونك الكلمة الأولى الكلمة الثانية. مي إلا درنا هادي زدنا لي زيسباس بزاف هنا شنو غيوقع؟ كيقسم على حساب اسباس وحدة. عطينا اسباس وحدة شنو غيوقع؟ غياخد واحد ليكسترا اسباس هنايا ويعتبرهم بحال أنهم كلمة. لاحظوا هنا شنو غيوقع؟ غنعتبرهم بحال راهم هما string. دونك هنا باش كنتفاداو هاد الأمر شنو غنديرو؟ كنقولولو ديليميتر هو اسباس ولا كتر. هذا ريغيكس مي كاين بزاف ديال الحوايج اللي هنا اللي الواحد خصو دونك اسباس بليس كنقولولو اسباس ولا بليس. شتي حلينا المشكل. دونك باغ اكزومبل الا كانوا مفرقين هما بهادي هاد فيرغول باغ اكزومبل. دونك هنا ما يخدمش الا خليناه هكاك ما يخدمش. غيلقاها عطانا شين وحده ما عرفش كيدير فيه يقسمهم. دونك ريتورن لنا شين وحده. مي هنا شنو غنديرو باسكو حنا بغينا نقسمو على لي فيرغول نقسمو على لي فيرغول. دونك دابا مزيان بنامبورط كوا بلوس باغ اكزومبل كنقسمو بلي بلوس. دونك مدوزناش هنا بلوس عندنا بلوس تما ديليميتر بلوس كتسمى ديليميتر مي مدوزناش. ما عرفتش علاش عطا شي ايرور. هذا ديليميتر ميتا كاركتير نير اندكس. دونك ما عرفتش علاش جينا على هاد الايرور. يمكن هاد بلوس واحد شي كاركتير كيعتبرو بحال شي كاركتير سبيسيال ولا شي حاجة. حنا نعرفو علاش بلوس كيوقع فيه الكونفيزيون هادي. شنو هو المشكل؟ دونك هنا بلوس دونك باغ اكزومبل هادي. دونك هذا هو دونك هذا هو. دونك شنو غادي نشوفو دابا باغ اكزومبل كونكاتيناسيون. نشوفو بالضبط. قبل ما نشوفو يمكن باغ اكزومبل بغينا نرجعو من هاد الشكل هذا الطابلو ديال لي كاركتير بغينا نيتيريو علاش كلمة مور كلمة مور كلمة مور كلمة. يمكن نتبعو هاد الميثود هادي. الميثود الثانية هي ما نتبعوش هاد الميثود هادي مي نخدمو بشي حاجة سميتها سترين توكنايزر واحد الكلاس وحدة أخرى سترين بافر سترين. دونك سترين توكن سترين دونك سترين توكنايزر كاينة في جافا يوتيل. دونك توكنايزر
نديرو لها نيو توكنايزر كيما شفنا هو كيقبل ستاع. دونك كندوزولو هداك سترين اللي كان الفوق. دونك هنا في وايل شنو هاد التوكنايزر؟ هو هذا كيعتبر كل كلمة واحد على شكل واحد توكن. دونك وايل ما نشوفو ميثود اكزاكت وايل نحيدو هادي توكنايزر اللي كرينا has more elements has more tokens. je pense more tokens ولا more elements ما عرفتش more tokens كان more tokens نقلبو حنا لي tokens. donc sys out tokenizer tokenizer. donc next je pense next element next token ولا next token ماشي next element مي next token. donc غنحصلو على نفس الحاجة. مي هنايا لا باغ اكزومبل الا شدينا هنا هكا هذا الا كنا عارفين بلي عندنا الكلمات مقسمين ديجا ولا شي حاجة شدينا هكا غيجمع لنا هاديك الأولى غيجمع لنا الكلمة. دونك هادي تقريبا سيميلير الحاجة داكشي اللي درنا سبليت. مي سبليت كنتحكمو اكزاكتومون باش باغي نقسمو داكشي. باغ اكزومبل الا كان هادي هنايا شي حاجة اللي حيدنا. دونك هادي بالنسبة ليا الكونكاتيناسيون. ندوزو دابا الكونكاتيناسيون باغ اكزومبل ندوزو الكونكاتيناسيون. هنا شفنا كيفاش نديرو باغ اكزومبل غنكري واحد كاين نوتر سترينغ باغ اكزومبل hello باغ اكزومبل بغينا نجمعو هادا بجوج. كاين دو ميثود هما كنكريو واحد سترينغ اللي هو جديد ولا الا درنا a plus دونك بلس str. دونك هادي ديجا دونك string t equal. إلا مشينا درنا sys a دونك هادي هي الميثود الأولى باش نديرو الكونكاتيناسيون sys out درنا b. دونك hello تاتا ما درناش ليسباس. دونك نديرو كونكاتينيوها مع اسباس فراغ وعاد نكونكاتينيوها مع اسباس من بعد نديرو هاد الكونكاتيناسيون هادي بروسيد. علاش درنا شي ايرور؟ هنا دو. دونك هذا هو hello هادي hello double L. دونك هادي البروميير ميثود. دوزيام ميثود شنو هي باغ اكزومبل b نديرو a concat. دونك concat استاء إلا حصلنا على هادي مي كنكونكاتينيو مع ديريكتومون. دونك هادي يمكننا نزيدو هنايا باغ اكزومبل وعاد نكونكاتيني باغ اكزومبل. دونك الميثود الثالثة هي نخدمو بالكلاس اللي هي دونك هادو لي ميثود بجوج. دونك إلا كان عندنا باغ اكزومبل هنايا نرجعو هادي ماشي سترينغ مي واحد الطابلو ديال لي سترينغ باغ اكزومبل هادو نو. دونك هادو دي سترينغ دونك هذا مبقاش سترينغ مي طابلو ديال لي سترينغ str. دونك بغينا هاد الطابلو سترينغ نجمعوهم كاملين. دونك الميثود اللي هي شنو هي الميثود اللي هي كنخدمو بهاد الكلاس سترينغ نفسها
ميثود ستاتيك دونك جوان. دونك هاد جوان شنو كتاخد ديليميتر من بعد لي زيليمون. هذا سبريت اوبيراتور كيتسمى سبريت اوبيراتور، كيمكن نديرو من الانترسبسيون على شكل طابلو ولا على شكل دونك نامبورط كوا. دونك جوان ديليميتر هو باش بغينا هاد الكلمات هادو كيفاش نلاصقوهم بعضياتهم، واش بيناتهم اسباس واش بيناتهم فيرغول. دونك باغ اكزومبل الا بغينا بيناتهم اسباس، هاد لي زيليمون ديالنا شكون هما اس تي ار راي ولا شنو سميتو. دونك هذا هو هادشي كامل كيريتورني لنا واحد سترينغ واحد اخر. دونك غنسميوه باغ اكزومبل سترينغ اس تي ار. دونك اس تي ار ايكال دونك من بعد نديرو سيس اوت اس تي ار. كنحاول نركز بزاف على هاد الكلاس سترينغ ونشوفو كاع الحويجات اللي يمكننا نديروهم في سترينغ. دونك باغ اكزومبل تقولولي كيفاش نقدرو نديرو ريفيرس ديال سترينغ واحد سترينغ. من بعد غنشوفو ريفيرس كيفاش نديرو ريفيرس ديال واحد سترينغ. دونك دابا غنشوف واحد الحاجه مهمه ديال اللي هي سوري. دونك فين كنا بقينا. دونك نحاولو نخليو هادي باش نديمونطري واحد الحاجه. دونك حدينا باغ اكزومبل عندنا هادي واحد الحاجه مهمه هي الساب سترينغ، كيفاش نهزو واحد شين ديال الكاركتر من واحد الجمله ولا واحد شين ديال الكاركتر. دونك دائما سترينغ sub str par exemple. دونك كاين هو str و بوين substring. دونك كنشوفو هنا كاين بزاف ديال لي ميثود. كاين substring int beginning index. دونك هادي لا شنو كنقصدو بها، كندوزو غير الاندكس. الاندكس غنقولولو باغ اكزومبل هزنا الاندكس من 3 غيهز من تي. دونك إلا دوزنا الاندكس 3 شنو غيرجع لنا في sub str. دونك sub str شنو غيرجع فيها. دونك من تي ان حتى لفان شد هادي ودار سلايسين ولا دار سبسترين وهز هادشي هادي كامل. دونك الميثود الثانية هو كنعطيو البيجينين البداية والنهاية. دونك هازينا من 3 حتى 4 باغ اكزومبل. هزنا غير تي كنظن 4 مداخلاش. دونك غير تي. دونك هادي هي 0 هادي 1 هادي 2 هادي 3 هادي 4. 4 مكيدخلهاش. دونك إلا قلنالو هز حتى للفينال. الفينال كيفاش غادي نعرفوه، واحد البروبريتي لي مهم. باغ اكزومبل إلا مشينا لحد هنا درنا هكا شنو يعطينا لينث. دونك هادي هي البروبريتي لينث اللي كيعطينا الطاي ديال السترينغ. دونك كيفاش نقدرو str نخدمو بهاد str اللي هي هادي لينث شدنا حتى لفان. دونك بحال كيرجعنا نفس الحاجه اللي كنا خدمناها في الاول. دونك هادو هما لي سبسترينغ. مهم هاد السبسترينغ. دونك نقدرو نشوفو شنو حاجه واحده اخرى، واش كاين شي حاجه واحده اخرى. سبسترينغ دونك كنعطيو غير البيجينين تيديها حتى لافان، ولا كنعطيو انت بيجينين ولا فان. دونك ولكن الحاجه اللي خصك تفاداها هو تعطي باغ اكزومبل واحد يكون عندك شي شين ديال الكاركتير شي كاركتير باغ اكزومبل. شنو نقدرو نديرو هنايا نديمونطريو يعطينا واحد ليرور. باغ اكزومبل نبدا من 1 مي حتى ل 60. مكنعرفوش معندناش 60 كاركتير مي طول هو يعطينا واحد ليكسيبسيون اندكس اوت اوف باوند اكسبشن. دونك هاد بيجين 1 عند 60 واللينث هو 16. دونك اللينث هو 16 حنا مشينا حتى ل 60. دونك يعطي واحد ليكسيبسيون بحال الا بغا يقرا هنا شي حاجه مكايناش هنا. دونك هذا هو. من بعد غادي نشوف واحد لي كلاس utilité اللي كيمشيو مع هاد string. منهم string builder. باغ اكزومبل نديرو الكونكاتيناسيون كاين string builder string builder
دونك sp par exemple new string builder. دونك هذا هو اول حاجه غادي نشوفو هاد str، غنشوفو هاد string builder نبداوها بهاد str وغنشوفو كيفاش بهاد string builder كيفاش كيقدر يعطينا انفيرسيو هاد الشين ديال الكاركتر. دونك هنا sb reverse دونك replace كاين reverse. دونك reverse مازال شنو كيعطي هذا؟ كيعطي string builder، ولكن حنا عندنا غرض string. دونك هاد string builder باش نحولوه string نديرو to string avec الميثود to string. دونك هذا اكزومبل نخزنوه اللي هو string، نخزنوه في a. نجيو لهنا ونديرو sys out par exemple sys out a. دونك كيما كتلاحظوا قلبنا انفيرسينا هاد السترينغ هذا. يمكن نديروها نامبليمونطيوها نحولوه للطابلو ديال الكاركتر، نديرو لامبليمونطاسيون ديالنا مي هكا احسن. دونك سترينغ بيلدر المهمه ديالو هي الان هي نبنيو واحد سترينغ. دونك باغ اكزومبل سترينغ بيلدر ولا بقينا كنديرو sb append append. دونك append هي كندخلو واحد دونك hello ابخي append. غنحاولو نشوفو ان شاء الله هاد البيلدر الكونسيبت ديال البيلدر شنو كيعني. append باغ اكزومبل نزيدو عاوتاني word اكسيتيرا ونمشيو هكا شحال ما بغينا بحال كان بيلدر بحال كنبنيو واحد سترينغ. دونك كنحتاجوه بالنسبه للبوك. الا كان عندنا واحد الطابلو ديال لي سترينغ باغ اكزومبل بغينا نرجعوهم لشكل سترينغ واحد، دونك كندخلو للبوك وشاك فوا كندخلو وكنديرو append حتى كتسالي البوك. دونك sys out باش نرجعو على شكل سترينغ كما كنقولو string builder sb to string. hello world. دونك هذا هو string builder. هاد builder يمكننا sp كاين بزاف ديال لي ميثود اللي نقدرو نكتشفوهم. كاين append int float. دونك نزيدو اي حاجه لونتيي. دونك باغ اكزومبل append float يمكن لك تزيد اونتيي باغ اكزومبل ب4 ماشي غير سترينغ، مندخلش غير لي سترينغ نيمبورط كوا. دونك هذا هو بخصوص هاد البيلدر. كاين بزاف ديال الحوايج بخصوص هاد البيلدر مي كنظن طولنا بزاف في الكلاس سترينغ، هادشي علاش كنحاول ندير واحد نسالي. دونك الكلاس الثانيه اللي غنشوفوها هو سترينغ بافر. هاد سترينغ بافر دونك سترينغ بافر شنو هي سترينغ بافر؟ المهمه ديالها sb par exemple new string buffer. يمكن نكريو هاد كاين 3 كريوها هكا وعندنا افيكتيوها ولا نعطيوها لواحد سترينغ ديريكتومون. والثالثه stl. دونك باغ اكزومبل هاد سترينغ هذا ونرجعو على شكل سترينغ بافر ندوزو لهنا بارامتر الثالث شنو هو سترينغ بافر وفيه الكاباسيتي شحال بغينا يكون هاد البافر. دونك هي واحد البافر واحد الطاي ديال الميموار، واحد الطاي ديال الميموار كاينه. شنو كتخولنا هاد سترينغ بافر؟ لان شنو هي ثريد سيف. اول حاجه هي ثريد سيف، يمكن بزاف ديال لي ثريد اكسيديو لهاد البافر ويمانيبيليو هاد السترينغ في نفس ميم طون. دونك هي ثريد سيف. ثاني حاجه هي كتخولنا نغيرو باغ اكزومبل هادي هنا كيمكننا نموديفيو هاد سترينغ كيولي سترينغ ماشي ان موديفيال مي موديفيال. باغ اكزومبل الى sp انت تشوف sp replace sb دونك replace start and reverse char. دونك كيمكننا نديرو بزاف ديال الحوايج فهاد نموديفيو ولا نديرو لانسيرت باغ اكزومبل شي حاجه هنايا مي ونحافظو على نفس لوبجي نموديفيو. هذا هو الانتيري ديال سترينغ بافر.
ومن بعد يمكن لك بايزون تقلبها سيس دونك اس بي باش نرجعو على سترين دائما تو سترين. دونك تو سترين غتعطينا نفس الريزولتا، مي لانتيغي ديال هاد سترين باخر هي كتخولنا ولا كتعطينا لي سترين لي هما موديفيابل، حيت هاد الكلاس سترين هي واحد الكلاس ان موديفيابل. دونك هذا هو بخصوص هاد الكلاس سترينغ. حاولنا نشوفو كاين واحد الكلاس وحدة أخرى لي نقدرو نخدمو بها هي سترينغ يوتيل. جو بونس كاينة سترينغ يوتيل فيها بزاف يوتيليتي، فيها بزاف ديال الحوايج. سترينغ يوتيل هي هو كلاس وقيلا وي سترينغ يوتيل. دونك يمكننا نخدمو بثلاث سترينغ يوتيل، مي جينيرال هادو هما الحوايج لي كنقدرو لي كنستعملوهم في ستريم بزاف. مشفناش قاع لي ميثود مي بلوبار والمهمين. كاين واحد الميثود لي نسيتها مهضرتش عليها، اخر حاجه غادي نهضر عليها. باغ اكزومبل هادي كنحتاجوها. دونك باغ اكزومبل عندنا ليسباس واحد شي كاركتير فيها ليسباس في الاول ليسباس في الثاني منعرفوش تقدر تكون فيها ليسباس. دونك باش نحيدو هاد ليسباس هذا دونك هي سي اس ار اس تي ار تريم. الميثود هي تريم. دونك هادي هي نحيدو ليكسترا ليسباس في الاول ولا في الثاني تريم. دونك هذا بخصوص الكلاس سترينغ. من بعد نشوفو دي كلاس وحدين اللي كنستعملو